أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، الميمات، خوتي، خواتاتي، العائلة و la famille والحباب، وايا وايا. المهم كلكم نتمناكم ان شاء الله تكونوا في راحة الله ونبي رسول الله. الله يخليكم صحيحتكم، الله يطول ربي في عمركم، الله يخليكم وليداتكم، وكل وحده يا ربي يخلي لها صحيحتها. كندعم معكم كاملين يا الاخوات، يا الغزالات، يا الفنات. مرحبا بكم البنات، الفيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله يكون خفيف وظريف عليكم وينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة وظريفه عليكم يا الحبايب ديالي. ومرحبا بكم البنات، نهار الجمعة ان شاء الله. راكم عارفين نهار الجمعة ضروري كسكسو البنات، ضروري تكون الريحة ديال كسكسو. كيكون واحد النهار مميز، كيكون واحد النهار سبحان الله منور وزوين سبحان الله. انا كيفكرني بالعيد، كيكون واحد النهار ربي الحي كينزل، كيكون خاص للصلاة والقران، الصلاة والقران. وكثروا البنات من الاستغفار، استغفر الله والحمد لله، استغفر، يعني غير كثروا منها، شحال ما كثرتوا منها راه سعداتكم. هنا لقيت الخضيره ديالي البنات، الميمات الحنينات الغاليات. وهنا داك خيزوه البنات كنحيد له القلب، هذاك اللي كيبان ليا هكا اللون ديالو بحال اللي كنحيد له القلب صافي. وهنا كنت كتشحر، درت شوية ديال الدجاجة البنات وصافي. مع الشاف ما خدمش، كانت الشتا تبارك الله والصلامبي صافي ما خدموش البنات وقيل معايا في الدار. المهم صافي داكشي علاش ما صورت لكمش من الفوق هكا غا البنات. دخلت البيت نعس هكا، طويت الحويجات، بارطاجيت معكم كلشي. المهم وهنا غا الكسكسو ديالي راه وجد البنات صافي، من تما ما عاودتش صورت معكم، فهمتوا الحبيبات ديالي. وهنا كسكسو راه وجد الغزالات الفنات، نسقيهم هكا باش يتغداو ان شاء الله باذن الله. والمهم نكمل معكم البنات، غنخمل الكوزينة ان شاء الله، غنغسلها غا البنات. قنطاتني في الصراحة الله ديك البلاصة فين درت الفران ولا، المهم قنطاتني ما مرتاحاش فيها كاع نهائيا. باش تعرفوا كوزينه بلا موسخه وداك الشيء، انا ما كنكونش مرتاحة فيها، خصني حتى نظفها نقيها نحك كلشي بجافر، كلشي كيشقشق كلشي كيلمع، عاد غنولي عاوتاني مرتاحة فيها شوية. ما هي في الصراحة الله خاصة شي صباغه هكا نصبغها. والله البنات ما كرهت نصبغها، ما عرفتش كيتباعوا هكا البواده ديال 5 يطرو هكا في السوق عامرين بالصباغه، ما عرفتش البنات واش يصلحوا لهاد الحيوط ولا ما يصلحوش، ما نعرف. المهم دابا نسولو، ما نعرف واش كتحيد ولا ما كتحيدش. ما كرهتش نصبغها ان شاء الله هكا قبل رمضان البنات باش نصوموا فيها هكا نقية وزوينه يا اختي. والمهم انا كيعجبني نقاوه الصراحة الله البنات، كيعجبني هكا شي حاجة نصوم فيها تكون نقية. المهم ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذا هو كسكسو ديالي. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ومعها اللبن ضروري، راكم عارفين كتواتى مع اللبن. وهنا السي الشاف يا اختي ولا كيحماق على المرقه في كسكسو، قلت له انا ما كتعجبنيش المرقه بزاف، ولكن كل واحد وكيفاش البنات. وهما الهيها البنات مولفين مع المرقه. المهم هكا ولا داروا ديك البلبوله، اصلا بلبوله بالشعير خصها المرقه بالكثرة، خصكم تسقيوها مزيان مزيان، تخليوها تشرب واحد شوية وعاد تبداو تاكلوها. والمهم كيديروها هما تبارك الله السطام ديال البنات، تاكلوا عليها صبع يديكم مع بلبوله هكا بلديه، وما شاء الله يا البنات كيفاش كيديروها هكا بنينه بنينه. مع هي كيديروها مع الدجاج بلدي ولا بيبي، كتجي فنه روعه روعه. ايوا صافي. وهاد العام ما عندهمش الشتا، وما اللي زرعوا بقى هكا البنات ما نبتش من الارض، راه كلشي على الماء وصافي. كان عندهم الجفاف الازمة، المهم لا شتا لا حتى حاجة، اللهم لك الحمد وصافي. والبقرة اللي كانت عندهم كتحلب البنات، وكانت تبارك الله الصعبي كتعطي الزبدة تبارك الله شحال وشحال الحليب كتعطي، باعوها غا البنات ما لقاو ما يعطيوها تاكل، ما لقاوش كاع ما يعطيوها تاكل. ايوا المهم ديك البلاصة شنو نقول لكم، راه غير حجر ودايره بحال الصحراء، ما نقول لكمش. هي فيها الشجر ماشي فيها الشجر، ولكن الارض ديالهم في شكل سبحان الله العلي العظيم. تما زعما البلاصة الشتا والبلاصه ديال الثلج راه كيكون عندهم الثلج بزاف البنات هكا على الجبولات هكا الجبل. المهم هما كيصبح عندهم الثلج هكايا، كيكون في بلادهم الثلج بزاف بحالنا حنا الحسيمه هكا كيكون فيها الثلج. ايوا صافي. وما عطاهمش الله الشتا الحمد لله. راكم عارفين العام اللي فات ما كانش الشتا غير البنات، كنا نتمناو ما يكونش، نتمناو هذا العام ديال 2024 ان شاء الله يدخل بالرزق يا ربي والصحة والهنا ان شاء الله، وديك الشيء اللي ناويين في خاطركم يعطيه لكم سيدي ربي الحبيب يا ربي يا الحبيب الكريم. وشكرا لكم بزاف على التعاليق الفنه ديالكم، احبكم في الله. ايوا المهم البنات صافي هنا دوزت باش نطوي الحويجات ونعاود لكم البنات تجربتي مع منى، كيفاش ولدت منى غا البنات. ولدت منى غا البنات، الولادة ساهله الحمد لله والشكر لله. والشاف ما كانش في الدار يا البنات، كان في الخدمة، واختكم شدها الحريق. مشيت للسوق بحال اليوم البنات نيشان شدني الوجع، جيت للسوق البنات شدني شوية ديال الوجع، كنقول لها ربي السلامة وقيلا غنولد صافي. شدني تما شدني الوجع، والليلة اللي غتصبح لحد البنات ولدت لاله منى. اي هي البنات ولدت لاله منى. وشكون اللي داني للسبيطار؟ لا في الصباح يا ربي عاد تزير عليا الحريق، يعني في السبت البنات، السبت بقى غير كيعضني غير شوية، كيعضني وصافي، شوية الحريق وصافي، ماشي شي حريق. والصباح الحد عاد زير عليا الحال. ايوا صافي وصلني هكا واحد الجار ديالنا، كانت عنده مسكين الطوموبيل هكا كيخدم بها كيهز البلايص، هو اللي وصلني مسكين، كثر خيره، ربي يخلي له صحيحته، الله يخلي له وليداتو يا ربي. المهم كان كاري تما فين كاريه انا غا البنات، وصلني حتى لتاونات. المهم مشيت وكانت معايا امي الحبيبة ديالي، الله ينزل عليها الرحمة والمغفره، هي اللي كانت معايا غا البنات ومشات معايا. المهم راكم عارفين ملي كتكون معاكم الام بحال اللي معاك الراجل نيشان، راه الام شي حاجة في الحياة في الصراحة الله. علاش انا كنقول لكم اللي عندها شي ام تهلا فيها، يطول ربي في عمرها، يحط فيها البركة ان شاء الله، تكون بركة فوق راسكم يا ربي امين. قلت لكم مشات معايا الحبيبة ديالي ومشينا. المهم واحد الحريق، اش غنقول لكم، الحريق ديال منى ساهل ماهله البنات، كنتمنى نعطيه لاي وحده ان شاء الله، اي وحده حامله الله يفكك اختي على خير وبخير، والله يفرحك يا ربي يا الحبيب. وحق الله البنات الا كني كنشوف شي وحده فرحانة كتفرج فيها باليوتيوب فرحانة، كنقول يا ربي كمل فرحتها، ها على رقبتي ربي فوق مني البنات، كنقول يا ربي كمل فرحتها يا ربي يا الحبيب الكريم. وان شاء الله يا ربي كل وحده اللي ما عندهاش مسكينه الله يرزق لك ذرية صريحه يا ارحم الراحمين، الله يرزقك وليدات ان شاء الله يطلعوا لك في الراس الصراحة الله بالصداع ديالهم، هما كيونسوا زوينين ولكن الصداع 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 بحال اللي راكي في العرس. اكثر ايام اللي كيكون عندك هكا صغيورين، هذا على هذا، بحال انا جبت هذا على هذا. قلت لكم البنات صافي ولدت محمد، حتى دازت واحد كانت عنده واقيلا 3 سنين، لا كانت عنده 4 سنين، كان كيقرا في الروض، كنت كنوصلو في الروض فاش كنت حامله بمنى، فاش كنت حامله بمنى البنات كنت كندعي الله سبحانه وتعالى، كنقول يا ربي يا الحبيب راه متشوقة للبنيته يا ربي، كنتمنى الله يرزقني بنوته. يعني انا اختكم راه كتحمق على شي حاجة سميتها بنت، سبحان الله ملي كنت عزبه غا البنات كنت كنقول يا ربي ملي غنتزوج غنولد وليد، شنو كنقول نلبس له؟ نلبس له السروال ديال الجين وجاكيطه ديال الجلد. ها على رقبتي يا البنات، وربي الحبيب حقق لي هاد الامنية اللي كنت ناوياها في خاطري، حققها لي. تزوجت، زاد لي محمد، شريت له داك السروال ديال الجين، شريت له ديك جاكيطه ديال الجلد. كانت عندها كاش 4 سنين، وخديت له السريول ديال الجين وجاكيطه ديال الجلد. المهم صافي، المهم برت فيه، المهم صافي شبعت منه. ربيته تربيه الولاد، راكم عارفين كتبغي تجربي عاوتاني التربية ديال البنات، يعني خصك تنوعي هكايا، ولكن ربي الحبيب هو اللي رزق هو اللي عاطي، اللي عطاها لنا الله نقولوا الحمد لله. راه كاين الله يحفظ يا ربي اللي كيغضبوا، راه كيغضبوا كيقولوا علاش ولداتني غير بنيته بنيته، علاش ولداتني غير، والمراة عاوتاني كتقولوا انا كنولد غير وليدات وليدات، انا خصني بنيته. داكشي قدر الله سبحانه وتعالى. انا كنقول يا ربي الحبيب رزقني شي بنيته، فين ما شفت شي بنت البنات صافي كنتسطى. والحمد لله ربي الحبيب كرمني نورني، عطاني 3 البنوتات الله يخليهم لي يا ربي الحبيب، الله يحط فيهم البركة ان شاء الله، يكونوا ان شاء الله في اعلى المراتب جميع وليدات المسلمين يا ربي، ماشي غير وليداتي، كندعي مع وليدات المسلمين كاملة ان شاء الله. واللي ما عندهاش الله يرزقك اختي. قلت لكم ولدت منى غا البنات في التاونات وصافي، ديك فرمليه اللي ولدتني منى ظريفة مسكينه، كتعامل معايا مزيان، كتسولني ايوا كريمة منين انتي، شحال في عمرك، شحال عندك الوليدات، هادشي كله باش نسيني في الوجع، فهمتوا؟ يعني انا شدني الوجع وهي كتبغي تسولني، كتبغي باش زعما يعني هي كتولدني وكتسولني كريمة شحال في عمرك، منين انتي، شحال عندك الوليدات، فين ساكنة. المهم هكا، المهم واحد فرمليه الله يعمرها سلعه، كريمة حتى انا حامله عندي 7 شهور، هكا قالتني يا البنات، قالتني كريمة انا حامله عندي 7 شهور حتى انا دعي معايا، يلاه دعي معايا شي دعوه الخير، دعي معايا. يعني ملي كتكوني كتوجعي كتقول لك دعي معايا شي دعوه حتى انا يوقف معايا الله نتفك على خير وبخير. الحمد لله تلاقيت مع بنت الناس، بنت الاصل الله يعمرها سلعه. قلت لها انا من الحسيمه، قالت لي الناس الحسيمه الله يعمرها السلعة ظريفين، الناس الحسيمه عندهم نيشان نيشان. وبقات المهم هكا كتهضر معايا كتجمع معايا البنات، تنساتني في الحريق الحمد لله، وولدت بخير وعلى خير وصافي. ورماتها البنات في حجري، واحد الفرحة، واحد الفرحة لا توصف ملي قالت لي عندك بنيته. يا اصلا مشيت عند الطبيبة، ولكن الطبيبة انا ما كنثيقش بها. كاين اللي كيقول لك راه عندك بنيته كيصدق وليد، وكاين اللي كيقول عندك وليد كتصدق بنيته، فهمتوا البنات؟ مشيت عند الطبيب دوزت، قالت لي عندك البنيته، واصلا انا كنت حاسه عندي بنيته. علاش؟ حيت كانت مرصيه في الكرش البنات. البنيتات كيكونوا مهدنين في الكرش، الوليدات لا، الوليدات كيكونوا ما شاء الله كيلعبوا كينقزوا بوحدهم في الكرش. كيلعبوا الرياضة البنات، كيلعبوا كيشبعوا الرياضة. محمد الله يستر يا ربي، ملي كان عندي في الكرش والله ما كان كيرسي، وحق الله يا البنات الا كنبقى نشوف كنقول مالو هذا شنو كيدير، واش كيلعب الرياضة ولا كيفاش. كنبقى واقفة هكا مع واحد الباب وكنحس به البنات كيمشي هنا وكيجي هنا، والمهم كيمشي وكيجي كيمشي كان كاراتي بزاف. وخلق دابا مازال دابا الله يستر فيا الحركات بزاف، والله الا حركي بزاف البنات. والحمد لله قلت لكم والشكر لله، ولدت منى جيت يا لاله للدار، كنت كاريه عند واحد الانسانة الله يعمرها سلعه هكا. والمهم كنت كاريه عند شي ناس الله يعمر بهم الصراحة الله، كنت سبحان الله العظيم ولفت بهم، كنا زعما واحد المعاشره ماشي غير قليله. سبحان الله العلي العظيم ولفت ديك البلاصة ولفتهم هما. ايوا تما خلقتني منى، سبعناها تما يا البنات. ايوا صافي داز السبوع بخير وعلى خير الحمد لله، سبعنا درنا السبوع. المهم امي الحبيبة ديالي كانت بالحياة، كانت كطيب البنات، كان الطياب ديالها ما شاء الله ما شاء الله، اللي كياكل الطياب ديالها اش غنقول لكم، راه داك الشيء سبحان الله البنه كتبقى على داك الشيء اللي طيبتيه انت فرحانة راه كيجي بنين. وواحد الطياب عندها راه ما شاء الله شي دغميره ما نعاودلكمش البنات. ايوا ما كانتش عندي القناة، يا ريت كون كانت عندي القناة ديك الساعة كون راه كنبارطاجي معاكم نبارطاجي معاكم كلشي، ولكن البنات ما كانتش عندي القناة فتحتها حتى كانت شي عامين دابا باش فتحت انا قناة، طالعه 3 سنين دابا وصافي. والمهم صافي وقال لي الشاف شنو غنسميو لها، انا اختاريت هاد السمية منى غير البنات، انا اختاريت البنات انا اختاريت السمية ديال منى، ايوا سميت لها منى صافي. والمهم جات واحد اختي من طنجه صافي، ودوزنا السبوع بخير وعلى خير. وعكوزتي يعني ما جاتش شي عائلة تقولوا العائلة راه جات للسبوع، لا جات غير امي واحد اختي. ايوا المهم والجيران هكايا صافي. وقلت لكم دوزنا واحد السبيع حليل والبنات، وكل شيء على البساطة خوتي، وكل شيء على المهم. كنت زعما كنت فتحت القناة في ديك الايام كون بارطاجيت معكم كلشي، تشوفوا البساطة كي دايرة حلوة على مزيناتها. ايوا لا البنات ايوا صافي قلت لكم الحبيبات ديالي، ولدت لاله منى. لاله منى دابا ها هي تبارك الله الصعبيره كتقرا في الرابع، الله ينجيها يا ربي ان شاء الله، نشوفها كيف حبوا عويناتي ان شاء الله. وصافي ومن بعد البنات ما قفلات منى يا ربي، حيت فردوس البنات جات لي هكا ربي الحب رزقها لي وصافي. انا ما كنتش ناوية نولد فردوس، ربي فردوس وحفصة عطاهم لي الله غير هكا، يعني لا خفله هكا وصافي، فهمتوا؟ ربي الحبيب هو اللي باغي يكرمني بهم وعطاهم لي صافي. دوزت شوية غير البنات منى ما كانت واقيلا كتقرا في الروض يمكن، ولا كنت مازال ما دخلتها كانت كتقرا في الروض حتى هي. وفردوس كنت حامله بها غير البنات، كنت حامله بفردوس. صافي يلاه منى يمكن كانت عندها شي 4 سنين هكاكي، وحماليت هكا بسميتو بفردوس. اي الغزالات دابا كنفكر واش ديك الساعة انا درت التليفون، ديك الساعة درت اختكم اول مرة درت التليفون ديال البصمات فاش كنت حامله بفردوس، فاش كانت منى صغيرة غير البنات يلاه كتوقف على رجليها، ديك الساعة انا درت التليفون البنات. سبحان الله ما كنتش عارفه اليوتيوب، هذه كون فتحت القناة في الصراحة تما كون راني خدامه عليها، كون راني تبارك الله وليت مشهورة عند العالي والبادي ولكن ما كاينش اللي غيحمسك اللي غيشجعك اللي غيوريك. ايوا صافي الغزالات ديالي. من بعد قلت لكم البنات ما دوزات هكا منى كانت عندها 4 سنين، زيد حماليت بلاله فردوس. لاله فردوس اختي. وفردوس الصراحة الله البنات حتى هي فاش تزادت تبارك الله والسلام، الله يعطيهم كل محروم يا سيدي ربي الحبيب، الله يعطيهم من كل محروم. حتى هي ولدت فتاونات، ولدت عاوتاني في نفس السبيطار البنات، كنمشي سبحان الله للسبيطار، نفس السبيطار اللي كنولد فيه محمد ولدت فيه منى فردوس، يعني ما بدلت حتى شي سبيطار. السبيطار ديال المساكن هو هذاك اخوتي، كنمشيو للسبيطار ديال المخزن، ما نخلصو ما نردمو، ما تمشي لل clinique اختي ولا تمشي لسميتو هذاك اللي ديال الفلوس، هذاك راه عاوتاني اختي خصك الملايين اخيتي، خصك الفلوس الحبيبة ديالي، خصك الفلوس. حنا كنمشيو للسبيطار ديال المخزن، كلشي كيمشيو للسبيطار ديال المخزن، وتبارك الله كتلقى عامر مستوكي ونقي زعما السبيطار، والله الا غزال يا البنات، نقي واحد الريحة فيه فنه. وفي الصباح كتلقاي ديك فرمليات كيصبحوا كيسيقوا، هذوك اللي كيسيقوا هذوك اللي كيخدموا في خاص بالتنظيف، كيصبحوا كيسيقوا الحمامات، كيسيقوا كلشي، وفيه بزاف ديال الطبقات، ماشي سبعة غير طبقه وحده ولا. وتبارك الله فيه هكا واحد الحديقة هكا في الوسط جات زوينة هكا، فيها الشجور، فيها المهم واحد السبيطار غزال المخزن الصراحة الله نقي وزوين، والله البنات الا نقي وزوين. وواحد الاحساس غزال ملي كتولدي هكا البنات، وكتفكي بخير على خير وكتحسي بولدك او بنتك حداك، واحد الاحساس كنتمناه لكل وحده ان شاء الله. الله يرزق ليها ذرية صالحه يا ربي، امين يا ربي يا ربي. ايوا صافي البنات، فاش ولدت فردوس قلت لكم الحبيبات ديالي نعست تما 3 ايام، حيت كيعطيونا 3 ايام عاد تخرجي. 3 ايام انا في السبيطار، امي مسكينه ديك الساعة بداها الحريق البنات، ديك الساعة بداها الحريق، داك الحريق كانت فيها المرة راه المراة وما حيداتهاش. ايوا البنات نهار الاسبوع مسكينه ما كانش عندها الخاطر، بمونه تبارك الله والسطامبي صبنات سيقات خملات تبارك الله والسطامبي ما شاء الله، كانت صحتها شاده ومزيانه والحمد لله. اش غنقول لكم؟ ايوا صافي البنات، فاش ولدت فردوس ما كان عندها الخاطر مسكينه، ديك المرة راه كانت كدير لها بحال الوحمه البنات، بحال بنادم كيتوحم تماما. الله يجعلها ليا يا ربي مغفرة الذنوب، الله يجعلها ربي من اهل الجنة ان شاء الله. راه زعما تعبات معانا وهزات تماره معانا البنات، هذيك راه ما يخيبهاش الله سبحانه وتعالى، راه كانت كضرب مسافة وكتجي عندنا وكتفرحنا وكتفرح وليداتي، الله يجعلها ليها. هي اللي كانت كتفرحني، كتجي عندي كل شهر شهرين تلقاها جات مسكينه ديالي، واخا هي عندها ولا ما عندهاش راه غتجي ومسكينه وتفرح الوليدات، الله يجعلها ليها ربي في الميزان الحسنات. والحمد لله ربات 5 البنات احسن تربيه، احسن تربيه وصالحين، وكيصليو صلاتهم الحمد لله في الوقت، وليداتهم صالحين والحمد لله. حيت قال لك الا ولدتي وليداتك وخليتيهم صالحين ومشيتي عند الله راه ربي الحب كيراضي عليك. والحمد لله ولداتنا صالحين وجوجاتنا وشافت الحفايد ديالها الحمد لله، وكبراتنا زوجاتنا وكلاتنا، سوقت علينا، هزت علينا الشتا البنات، هزت علينا البرد، هزت علينا الحرارة، هزت علينا المهم تكرفصات علينا التكرفيصه اللي ما كيكرفصاش الراجل، ديك الشيء اللي كيدير الراجل كديرو هي اكثر. الله يجعلها ليها ربي في ميزان الحسنات، الله ينزل عليها الرحمة، الله ينزل عليها الرحمة، الله ينزل عليها الرحمة. الحبيبة ديالي مشات شهيده عند الله سبحانه وتعالى، الله يجعلها ربي من اهل الجنة ان شاء الله، يجمعنا معها ربي في الجنة ان شاء الله. خلاتنا صالحين والحمد لله كنصليو صلاتنا والحمد لله يا ربي، ما نتعداو في حد وما نحسدو حد وما نهضروا في حد. ها على رقبتي يا البنات الحمد لله، صافي كنقول الحمد لله انايا ولله الحمد، وكيبقاو فينا الناس الحمد لله والشكر لله. ايوا صافي البنات مسكينه ما طيباتش ديك، طيبات بزز داك الطياب، وكانت المهم فواحد الحالة لا توصف، اش غنقول لكم. ايوا صافي بزز باش طيبات داك الطياب، كطيب كتنصب الطياب وكتمشي تنعس مسكينه، حيت كانت تزير عليها الحال. صافي من تما البنات صافي داها الله، توفات الحبيبة ديالي، خلاتني فردوس قد حفصة. ايوا صافي الغزالة ديالي، نكمل معكم ان شاء الله الفيديو الجاي. بسلامه.